السلام عليكم متتبعين صفاء ومروه، صباح النور عليكم، صباح الخير عليكم. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة ان شاء الله. انا معكم، احنا معكم انا وصفاء ومروه والطاهره، معكم من مستشفى الاقليمي بمدينة شيشاوة. وهذا كما كتشاهدوا صفاء دخلت دير حصة ديال الترويض، مدة الترويض الطبي. انا ومروه جالسين، انا كنت مشيت لهاد الشبيشه، كاين البرد وجلست هنايا. مروه خليتها في الطوموبيل. علاش مروه؟ مروه جبتها علاه كنجيبها؟ حيت المدرسة عندنا في الطريق، يعني كنطلعوا من هنا 1:30، خصني ندخل البنات للمدرسه. راه تقريبا ما بين البلاصة فين ساكن وهاد البلاصة راه تقريبا 40 كيلومتر، كنضربها ولا اثنين ولا اربعة باش تكمل الحصص ديال الترويض ديالها. نديكم عند مروه في الطوموبيل. المستشفى الاقليمي من مدينة شيشاوة هو هذا. لا لا مروه هي، لا لا مروه، صباح النور. لا لا مروه، صباح الخير. تهدري مع الناس. شو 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 مروه، حشومه حشومه، قول لهم صباح الخير. ايوا باك قلتيها بديك الطريقة مزروبه. الشريفة ما مسالياش، عندك قوة الحسابات ما مسالياش. صباح النور، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ شي بخير؟ المهم المحفظة ديالهم. يلا سير سد، طافي سد الباب. احنا كنفطروا، جينا درنا تحاليل صفاء ومروه وما هادو. الله يجزي بخير واحد الاخت ورده من مدينة فاس، هي اللي قالت لي كنت ندير انا واحد المشكل، كنت ندير كنمشي كندير الراديو، قالت لي لا خاصك دير التحاليل، وصيفط لي هادو ودرتهم. ان شاء الله نهار الاربعاء غنجي ناخذهم. جينا اللهم لان قالت لي الراديو عمرك ما غادي تعرف بان المشكل ديال النبوله والكلاوي هادو هما. قالت لي هذه هي النتيجة اللي كتعطيك النتيجة ديال النبوله والكلاوي هما التحاليل. هما كيفطروا غيمشيو للمدرسة. مازال ياك مروه؟ فين دار لك؟ في انا نشوف فين دار لك الدم، فين دار لك حاحه. شدينا الشمس هنايا. يلا فطروا، يلا مشى الحال. شدي هكا، دير هادو في الصاك، يلا مشي زيد وياك نمشيو للمدرسة. قالت الدار، يلا. احنا وصلنا للمدرسة، ها هاد البنيات وصلناهم الحمد لله، خدينا الغرض، درنا التحاليل، درنا الترويض، درنا كل شيء، ووصلنا للمدرسة في الوقت المناسب ان شاء الله. مازال بناتي غير قاويه. قدينا رجال، قدينا رجال، قدينا رجال. فين هي ديك مروه؟ يا كيف شوية عليك التي تنقدر بالساعة الجنيه. تاخذ التوازن. هذه ديالك، كنديروا لهم بحال هكا باش تجيهم قريبه، ياك؟ باش تجيها قريبه. بالنسبة لهذا، هذا فيه الماكلة ديالهم، كنحطوا الاستاذة، هي اللي كتعطيهم الماكلة في الاستراحة. ها هادو كندير على الصفة هنايا باش كتكون جالسة. شكرا الاخوان. المهم كملوا معنا الفيديو. هادشي كندير يوميا، اقسم بالله واخا تكون خدامه عند وزارة المالية شي بزاف، يعني كل نهار انا كنخرج خاص يخرج مني ويخرج مني الفلوس، يعني راه اليوم باش نمشي ندير هاد الحصة ديال الترويض ما كنخلصهاش، يعني المجال السبيطار الحكومي. ولكن كتخلص 100 درهم ديال l'essence حتى 120 درهم، هذه اثنين ولا اربعه. اقسم بالله واخا يكون خدام عليك في وزارة الماليه، يعني الناس عندهم غير واحد التضرر. الحمد لله. يا بالك حنا بجوج بجوج، ما شاء الله ديما الجرا. في نفس الوقت ما باقيش في الدنيا حتى حاجة ندير فيها زي النقص، يعني خصني ندير الترويض، خصني ندير تحاليل ديال الكلى والبوله، لان خاص ديما هذاك التحاليل، خصك ديما ترديهم البال، لان الدنيا هاد الوليدات ديال la spina bifida تيتقاس لهم الكلاوي والنبوله بالميكروب. هادشي علاش ضروري خصنا نديرو. يلاه ديري لي قريب. يلا. يلا حبيبه، السفر مثلات علينا بزاف، قالت لك وياش هادشي وقع. شكرا حتى للسيد اللي دارنا التحاليل البنات، قلت ليه راه البنيات غيقراو الله يرحم والديك لان عندهم بزاف، قال لي غنسبقهم وسبقهم، وحنا وصلنا تقريبا ضربنا 40 كيلومتر ورجعنا. تحية للناس المتابعين صفاء ومروه، وبارطاجيو الاخوان. كنشوف بعض الناس كتفرج وما كديرش abonner، يعني هاد البنيات زعما ما يستاهلوش abonner صحاب القنوات. علاش زعما هاد البنيات ما يستاهلوش انكم تبارطاجيو في القناة ديالكم؟ رانا نديو لكم الناس ديالكم ما والو، تابوناو ما غيخسروا والو. يلا تحياتي للجميع، ما كنسالوكمش اصحاب القنوات الكبار، ما كنسالوكمش. الا هداكم الله، هادشي علاش هاد البنيات يستاهلوا انكم تبارطاجيو في القناة ديالهم، حطوهم. ما كيبان لكم هاد البنيات ما كيستاهلوش انكم تحطوهم عندكم في القنوات ديالكم، كتبغيو تحطوا صحاب شتي حر ديال. المهم القنوات ديالكم هذوك ما كيسالكم والو. تحية للجميع. السلام عليكم. هذا هي الطريق ديالنا، وهذا هو حالنا كل نهار، هذا هو حالنا كل نهار، مشي ورجع. حيت كل جوج مرات في السيمانة خاص الترويض، خاص المدرسة، والله يدير لينا العون. صافي. عليكم متتبعين صفاء ومروه، باش تشوفوا الحمد لله ما حنا ما حيدنا المعاناة ديال الطريق، ما حيدنا المعاناة ديال المرض ديال البنات. الحمد لله كنقولوا حتى كنعياو كنقولوا الحمد لله. المشكل اللي كاين الاخوان والاخوات، المشكل اللي عندنا بزاف والمشكل ديال الطريق. اي حاجة بغيتيها بعيدة عليك، اي حاجة بغيتي ديرها بعيده، بغيتي الترويض بعيد، بغيتي السبيطار بعيد، بغيتي اي contrôle بعيد، يعني كلشي بعيد علينا، ولكن ما لقيناش البديل. يعني ما كاينش البديل، ما كاينش البديل. هي العروبية زوينة بالنسبة للباديه، مزيانه فيها السكنة يعني الكارم وهذا، ولكن بالنسبة لذوي الاحتياجات الخاصة صعيبة عليهم. نتمنى ان شاء الله ان تطلع هذه القناة ان شاء الله من هنا لقدام، الناس المغاربة، الناس الجزائريين، الناس التوانسة، الناس العرب كاملين بارطاجيو القناة، الله يجزيكم بخير ان توصل هذه القناة. الا درتو شي خير راه درتوه لوجه الله. نتمنى ان شاء الله تطلع هذه القناة باش نقدر اننا ناخذ شي دار كريدي نبدا نخلص فيها شوية بشوية من هذا السكن الاقتصادي في مدينة مراكش، باش نكون قريب للترويض ونكون قريب لكل شيء. ولكن باش تمشي تاخذ دار في السكن الاقتصادي بالكريدي وانت ما ضامنش راسك انك تخلصها، صعيب الحال. حتى الا عندك شي مدخول ان شاء الله، نتمنى ان هذه القناة يكون عندها شي مدخول باش ان شاء الله انني نقرب وندير شي بيع وشراء باش نعاون بني وليداتي، لان بزاف هذا الشيء. بالنسبة للمحسنين، اللي يعطاك اليوم ما غيعطيكش غدا، والمثل اللي كيتقال تعيا اليد اللي تشد وما تعيا اللي تعطي الناس. الله يحسن الاحوال، كل واحد عنده مشاكل ديالو. الله يجازيكم بخير. انا نتمنى ان لو يعني طلع هذه القناة ويكون عندنا واحد ندخل شهرين ان شاء الله باش نكون مع هاد الوليدات هادو، لان ماشي غير صفاء ومروه، وكان رضوان وكان الدراري باقيين كيقراو، مصطفى اللي كيصور معكم، وكاين زكريا، وكاين يعني الحمل ثقيل الحمد لله. حتى انك باش تخرج تخدم كتلقى مشكل. الا خرجتي تخدم بحال اليوم، انت اليوم الاثنين، شكون هذا اللي غيخليك انك تمشي دير وانت غادي ترجع؟ الا كاع خدمتي 70 درهم، واش كتظنوا بالنسبة ل 70 درهم او لا 80 درهم او لا حتى 100 درهم، واش كتظنوا انها غادي تسير ليا المشكل ديال بناتي؟ راه صعيب، صعيب بزاف وثقيل. المشكل ديال صفاء ومروه ماشي هو انه يجي واحد الشخص يصور معك فيديو ويوصلوا المحسنين ويتعاونوا معك المحسنين واحد المدة ديال شهر وموراها. كتبقى تعاني في الصمت، يعني كتعاني بوحدك. طاهر هضري شويه، واش انا نبقى نهضر بوحدي؟ وهضري وسير الرسالة ديالك. داك الشيء اللي كيدير هو هذاك اللي كاين. نتمناو ان شاء الله يا ربي كما قال هو، داك الشيء اللي قال راه داك الشيء اللي بغيت نقول حتى انايا. يعني نتمناو يا ربي يا ربي الله ييسر لينا ويسر للجميع يا ربي. وراس سميتو ديال الطريق وديال ال transport، وراه لا اله الا الله محمد رسول الله. تقول تدعي الحمد لله على كل حال. الله يجزيك يلا. التوفيق الخير يا رب. شكرا الاخوان والاخوات، تحياتي لكم، جزاكم الله خيرا.